عودة لكم مشاهدينا ببرنامج اسألوا استثنائيا. هيدي الحلقة 8 مشاهير من نجوم لبنان والعالم العربي موجودين معنا لحتى يتنافسوا ويتحدوا بعض، والأحلى من هيدا إنه عم بيزرعوا أجواء أكثر من رائعة أكيد ببيوتكم وباستديوهات الMTV. تحية أكيد لوسام وإيوان ولما وميرا لأنهم متعادلين وبرصيدهم 3000 نقطة. فالمركز الأول والثاني لكم ميكايلا وماي، ما بعرف شو بدكم تعملوا، بنشد حالنا لأنه بعد عندنا هيدا التحدي وتحدي خامس. لا ميكايلا حبيبي pardon متعادلين مع أسامة. يا أختي أنت بتعرفي أنا وسام حقي. لحظة. مين مقدم البرنامج هون، أنت ولا هي؟ هو قال نحن بالصدر، نحن بالصدر. بس لا حبيبتي، بس أنا بدي أخبركم شغلة، أنا إنه شفت بس ردة فعل إنه لما عادي هي وإيوان هيصوا إنه مصدقين حالهم ربحانين. لا على فكرة بس تكون واضحين، ملاحظين إنه أنا أحس حالي كثير هيك إنه البنت الصالحة ولابسة هاي البلوزة كمان تبع Saint Joseph de l'Apparition. هلا رح تقلب المعادلة، أنا أكيد بالتحدي الرابع والخامس. وأنا كل شيء حدا بيقول غلط بصلحه. لا ما أنا بعتذر منك، ما كنت أبدا قد الرهان، بالعكس ميكايلا وميرنا هن المتعادلين. زقفة لميكايلا وميرنا. لا إذا أنا هلا بقتحم مجال ميكايلا بيطلع لي علامات؟ لا، ميكايلا بتحطك على الإطار المضبوط وبعطيكي علامة مني. لا. ايوه عند المشاهدين. يلا سجلي لشوف. يلا بس حغني غنية رايقة. يلا رايقة رومانسية. Okay من أجواء البرنامج. قوم نادي على الصعيدي وابن اخوك البورسعيدي والشباب الاسكندراني اللي مثلي وانا هاجي والسوهاجي واللي ناوي والسيناوي والمحلة واللي مية مية والنوبة الجمال. ما توصيش السويسة، الدنيا هايصة كده كده، والاسماعيلاوية يا ما قالوا العيدة. كلمني على الشرق واحنا ويا بعض اقوى، واحنا ويا بعض اقوى واملنا كبير. بشرة خير روعة. مي، التحدي الرابع من بعد هالاجواء الحلوة رح يبدا من عندك، وعليك تراهني بظرف 60 ثانية دقيقة كم بالون بيقدر ينفخ ويربط طارق؟ ايه إذا قلنا الرهان على 4000 نقطة بكل ثانية بالون. لا ما فيك تعطي 60 كل ثانية بالون. وين الثانية؟ Sorry، بكل 10 ثواني بالون. Sorry sorry. ايه ايه قد ايه بيطلعوا؟ 6. ايه 9. 9. ميرنا قلت ثانية، ما بتصدق انه قلت ثانية. 10. 10. لما 11. Okay مجبورة اقول اكثر؟ لا ما انك مضطرة تقولي اكثر، فيك تقولي 2، فيك تقولي 1. عن جد؟ ايه؟ Okay. 6. 6 كثير منيح. لا عندي صبايا، لا عندي. Okay هيدي كانت الجولة الأولى. ماي بده يربط البالون، ما عم بقول بده ينفخه كثير كثير على الآخر، ولكن يكون انه متوسط الحجم. Okay okay ماي راهنتي على 9، بتزيدي؟ شو أعلى شيء أنت قلتي؟ 11، عندك فيك تطلع ل 12. 13. اوف 13. Okay ميرنا Sorry 10 بتضلك؟ طيب 14. 14. لما شو؟ 17. يا لطيف. أوه. 17. ميكايلا خليكي عندي، فيك تضلك على ال6، ما حدا في يقرب صوبك وفيك تزيدي. Okay شو اقل شيء؟ 13 14 17، يعني اذا بدك تزيدي بدك تطلعي ل 18. لا فما في داعي انك تزيدي، بتضلك على ال6. عم بقول لك اطلعي 10. 10. شو بدك بال10؟ ما 6 نفس ال10 بهيدا الوضع. ميكايلا بدها 20. لا ما هو بده حرام. فيك تنفخ 20. ولا 6 خلاص؟ لا قلت قد ايه قلت انا؟ خلص خليكي على ال6، ال6 مثل 10 هي ذاتها لانه ما حتستفيدي شيء. 5 4 3 شو؟ غيري 20. الرهانات ثبتوا والبداية بتكون مع مارك وميكايلا ومستحيل 20. أنا قلت 20. 6، أنت 20؟ عن جد؟ لا ما قلت 20. لا ما قلت 20. لا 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 خلص هلا 20 بتقتليه على فكرة. 13 أنت. أما البداية مع ميكايلا ومارك حاتم وست بوالين. يلا. أنا ما زلت داخلين؟ لا 6. الجولة الأولى بالتحدي الرابع على 4000 نقطة مع ميكايلا. إن شاء الله ما تكون استخفت فيي لأنه لا لا. 6 حسيتهم أنا هينين. مارك ال6 équivalent ل 10 لأنه إذا يعني بتطلع ما كنت فيها. مزبوط. Exactly، بس هول الست بوالين رح يكونوا قد 10، صح ولا لا؟ 100%. أنت شو بدك تعملي؟ قوي بيقدر. ايه. نفسه قوي. 3 2 1، توب عم تركض. يلا يلا اربطوا، يلا شجعوه، يلا. برافو. مارك، مارك، يلا. يلا. يلا مارك. جو سارو، برافو. يلا. ايه خلص enough، برافو برافو. خلص. برافو. خلص، ايه يلا. 3. 3. يلا. برافو برافو. احمر. يلا. يلا عم يلا مارك. يلا يلا مارك، 4، بعد بدها 2. يلا شد، ايه. يلا شد. يلا شد، يلا شد، اسرع، ترى يفقع. هيدا بهديلكم اياه. بعد بعد. انا واقف كثير. يلا يا مارك، مارك، اربطوا. شوفي. اربطوا اربطوا، بعد في 8 ثواني. 7، 6، and that's it. برافو ميكايلا ومارك، برافو عليكم، كنتوا قد الرهان. تفضلوا الى مكانكم. لهلا ال 4000 نقطة معكم. اما مي وطارق بالجولة الثانية ورهان على 13 بالون. يلا ايوه تفضل. okay. هول 6 لنا. لا بدنا فوقهم قد ايه؟ 13. خليني احضرهم. وقفيني انا هيدي الميلة ولا انت؟ انت مثل ما بدك. مش حتشيلهم، خلينا هيدا. بدنا منك يا طارق بظرف دقيقة 13 بالون. جاهزين؟ يلا 1. يلا. لحظة لحظة تحضرهم. تكرم عيونك. 7، 9، 10، 11، 12، 13. شيل هيدا. يلا. يلا. 3، 2، 1. في انفخ وهو لا لا يلا. طارق بزيادة. okay يلا. هيدا هيدا كبره، شو بدها بيمشي؟ بكبر ايه. وكمان عنده ضفير. ما بيقطع. ما بيقطع. إيه. هلا حنقطعه هالمرة، بس الثاني لا. ما عنده ضفير، فكر. اقوى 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 اقوى، exactly. نفختين، هيدا هو، برافو. صاروا 2. يلا بعد بدنا 11. ايوه بعد بدنا 10 غير هيدا. يلا ايه انت، يلا يلا. صاروا 4، هيدا الرابع اللي معه. لك يلا تاخرنا كثير. بعد okay صاروا 4، صاروا هي 5. ايه برافو، التعاون سر النجاح. 3، 6، يلا يلا 7، 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8. اوه لا. 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8. للاسف ما كنت قد الرهان، بعد في لعبه خامسة، مش مشكلة، it's okay. اما الجولة الثالثة مع وسام ومينا ورهان على 14 بالون. يلا فيك تعملها. لحظة لحظة ما تعد انت، خلص بلش انا بعد ما تفرزهم. طيب يلا. ايه خلص، مهم تبلشوا وتكونوا قد الرهان. ما هو ليك لا. وسام وميرنا، رهانكم على 14 بالون، جاهزين؟ صحيح صحيح. 3، 2، 1، top counter go. يلا. فيني انا اربطه؟ ايه ايه لا خلص. عم ذكرك بايام عيد ميلاد جاد. هيدا مشروع بالون يعني. ايه يعني انه بده يكبر. 2. 3. برافو، هيدا هو. 3. 3. يلا ويسو، يلا ويسو. 4. برافو، انتبه اسنانك. 5. لا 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 خلص الوقت. ليك لا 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 ما تصدق. 2. لا لا شوفوا شو يعني للاسف صاروا يعني صاروا 5 تقريبا، 6، 7. لأول مرة ميرنا ووسام ما كانوا قد الرهان، مش مشكل. وسام تحدي الخامس، بوس دموعك بعد في التحدي الخامس. أما أصحاب أعلى رهان فهن لما وإيوان، وراهنوا على 17 بالون. الله يستر. يلا إيوان يلا. لكو تعب نفسي وبدني ما حلحق. ما حتلا، لا بدنا نعملها. هيدي لما هي اللي قالت بدك تعملها بدك تعملها. انا لقيت، انا بدي اقول لك انه كنا عم نغش، صار يقول لي علي علي. ها شفت اللي بيغش بيوقع بالفخ. شو بدي اعمل؟ بس بدنا نعمله صغار. نعملهم صغير. medium صغار. okay. medium، لانه نفخه، عند النفخة بدها سنين، نفختين بدهم ثانية كاملة. طيب يلا اعملهم صغار، مش مش مشكلة. compatible. يا حني هون هون هون. هيدول كاملين. إيه. هيدا شو، intruder؟ intruder. يلا 3 يلا ايوان. 1 جو. يلا. هيا. لا هيدا عم تمزح. هيدا بولا. اصعب، شفت؟ زيزو انا شبعت. اصعب اصعب. واحد اصعب. okay okay، هيدا خلص، هيدا إيه، صح منيح. صح، ساعديه انت ما إذا حدا بدك كمان، يضايق ساعديه. لايوان. يلا ايوان، يلا ايوان. يلا صاروا اثنين. يلا. اثنين، يلا. بس فهلي زبط. لا هذا شو؟ شيلوا هيدا. هيدا ولك اتركوا يا خيي، اتركوا. مجنط. لك بعطيه بتفش لي ايدي. انفخي واحد انت، خلص انا ولا هذا. خلص. لك ثالث واحد بعدك يعني. خليك تساعدني. يلا ساعديه. يلا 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 يلا. يلا هون اثنين. ثلاثة. ايه. أربعة. أربعة، يلا يلا. ستة. تعوا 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 تعوا، ماركو وميكايلا، مبروك لكم تحدي رابع 4000 نقطة، تحدي خامس واستثنائي بهذه اللعبة، تابعونا بعد لحظات.